يا عين امك، انت بتعيطي يا بنتي؟ لا عيط لي ولا ايه اللي هيعيطني؟ بس يا حبيبتي ما تعيطيش يا حبيبتي، بصي له يا عزة وقولي يا رب، اضحكي وكلميه. كلمه؟ اه كلميه من قلبك يا حبيبتي. عارفة المولود ده ملاك، بيسمع وبيشوف وبيحس، مبارك يا بنتي وكله كرامات، أحسن من الدجالين اللي انت بتروحي لهم. يا ماما يا ماما ما تتكيش عليا، الله يخليكي حبيبتي. أنا بدلك يا نور عيني، عارفة الابتسامة في وشه صدقة غالية ومردودالك، أحسن من الوجع والقهرة والبطر على المقسوم. طب ابتسمي له كده وقولي له أنا نفسي، أنا نفسي في مولود زيك، هياخدها من لساني ويروح للملايكة اللي حواليه ويقول لهم النبي حققوا لها اللي هي عايزاه. طب شوفي والله إن ما عمل كده قول أمك دي مجنونة وبتخرف.